السلام عليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. نرحب بكم كامل في القناه، يوم مبارك على الجميع، وان شاء الله تكونوا كامل فرحانين ومهنين يا رب. رمضان مبارك على الجميع، ان شاء الله يجوز علينا ليكم بالصحه والهنا والخير واليمن والبركات، امين يا رب العالمين. نروحوا للوصفه ديالنا تاع اليوم اللي راح تمسح لكم على قلوبكم مور الفطور. هاد الوصفه تبرد على القلب، تحليه منعشه على شكل كيكه تحمر الوجه قدام الضياف وقدام العائله في السهره. ويرسل الله اللي يحبوا ذوق الليمون، يعشق الليمون. تبعوني، هذه راح تعجبكم بالبزاف. يعني شوفوا الشكل ديالها، يجي يعني راقي، يجوا هذوك الطبقات باينين ما شاء الله، بلا بيض بلا فرن، بزاف اقتصاديه كما عودتكم دائما. كاين بزاف اللي ما يحبوش البيض، عملتها لكم بلا بيض. اول شيء نحتاجوا 2 كيسان تاع الحليب، كوبين من الحليب، مع ملعقتين كبيرتين من السكر، 2 مغارف كبار سكر، مع ملعقتين كبيرتين نشا يكونوا متوسطين. شوفوا كيفاش نفضهم متوسطين، ما تملؤوهمش يعني جيدا ولا بومبي، يكونوا متوسطين عادي. راح نضيف عليهم علبة فلون بذوق الليمون وزن 50 غرام، يعني العلبة الصغيرة تنوارة. راح نضيف لهم مبشور الليمون، لازم فلون بذوق الليمون، ما نقدوش نحطوا ذوق اخر الا اذا حبيتوا تبدلوا ولا تغيروا كامل ذوق الكيكه ديالكم. راح نبشر كميه من الليمون كما قلت لكم، ما تدخلوش للب باش ما تجيناش مره ولا ما تلقناش مروريه. مبشور الليمون. وهاد الكريمه الاولى كريمه الليمون، تقدروا تعوضوها باي كريمه تحبوها ولا تفضلوها، يعني كريمه بالبيض، كريمه الليمون بالبيض، عوضوها بالكريمه اللي حبيتوها. انا اليوم عملت لكم كريمه اقتصاديه وبلا بيض اللي عندهم حساسيه من البيض. خلط جيدا مع التحريك المستمر على النار حتى غلات معايا. كي تغلي نطفو عليها النار، نضيف لها ملعقه بومبي تاع الزبده، يعني مملوءه جيدا، ملعقه كبيره مملوءه مليح من المارغرين، ندوبها مليح في الكريمه ديالي بهذا الشكل. يعني حاولوا تدخلوها وتذوبوها كامل في الكريمه ديالكم. نضيف عليها قطرات من عطر الليمون اللي فيه اللون والذوق، باش نتحصلوا على طبقه تجينا باللون الاصفر، يعني تجي باينه. راح نحرك جيدا ولا خلط جيدا هاد المكونات حتى تاكدوا باللي دابت هذيك الزبده كامل. من بعد راح نقسموا هاد الكريمه الى قسمين، يعني تفرغوا نصف الكميه في غيسيبيون والنصف الاخر في غيسيبيون اخر. هنايا نسيت، من بعد رحت عاودت قسمتها على 2. المهم نتوما قسموها على 2. جزء راح تحطوه في الثلاجة يبرد جيدا حتى يولي مقلاصي، والجزء الثاني خلوه فوق سطح العمل. نعاود، جزء حطوه في الثلاجة يبرد لنا جيدا، نحتاجوه بارد جدا، وجزء خلوه فوق سطح العمل فقط، نحتاجوه يعني دافي. راح نستعمل هذا الاطار اللي فيه القاعده، يعني كما الوصفه السابقه، الاطار هذا صغير ولا هذا المول هذا صغير. راح نكتب لكم مقاساته في صندوق الوصف مع المقادير باذن الله تعالى. اللي ما عندهاش يعني هذا القالب هذا، تستعمل اي بلا زجاجي يكون صغير، هذاك المربع الصغير، او تستعملوا الكؤوس عادي. نروحوا للكريمه ديالنا اللي كنا حطيناها في الثلاجه، يعني الجزء البارد من هذه الكريمه تاع الليمون. ضربتها جيدا وضفت لها ملعقه كبيره من الجبن الطري. هنا ما كنتش صورت على هذيك، عاودت رفعت هذاك الجبن الطري باش تشوفوه. ملعقه كبيره مملوءه جيدا من الجبن الطري، استعملت موندور، يعني استعملوا نوعيه اللي تكون حاكمه روحها. نضيف لها علبه جبن طازج، علبه من الجبن الطازج. تقدروا تعوضوا العلبه تاع الجبن الطازج بالياغورت بذوق الليمون، علبه ياغورت بذوق الليمون. راح نضربوا جيدا هنايا الكل مع بعض، يعني حتى يتحل ولا يمتزج الجبن ديالنا مع هاد الكريمه. راح نضيف لها ايضا عصير الليمون. راح نحتاج كميه قليله من عصير الليمون، نحط ملعقه الاولى، الثانيه والثالثه. انا حطيت هنا 3 ملاعق كبيره من عصير الليمون بهذا الشكل. وراح نضيف كوب من غبرة الشونتيي نوعية جيدة، لازم تكون نوعية جيدة، كاس من غبرة الشونتيي. هذه التحلية ما راح تجيكم يعني حلوة بزاف، راح تجيكم ما شاء الله، يعني قويرصة منعشة، تهبل وبنينة بزاف. هنا ضربت مدة طويلة، قد ما تضربوا يعني الشونتيي ديالكم ولا الكريمات ديالكم قد ما يخفافوا، قد ما يضاعف الحجم ديالهم وتطلع معاكم الشونتيي. يعني طلعوا مدة طويلة، ما تيأسوش منها الشونتيي. انا قد ما نضرب نقول قليل، يعني تقريبا ربع ساعة ولا اكثر وانا نضرب.
ضربت جيدا حتى تحصلت على كريمه ما شاء الله. ونروح للقالب ديالي نحط له ورق الطهي، قطعت يعني ورق الطهي قد المول غير في الجوانب فقط. علاش؟ باش كي نطلع هذاك الاطار يعني ما تفسدليش شكل الكيكه ديالي. من جهه اخرى عندي لي بودواغ اللي راح نغطسهم في عصير الليمون ولا الشربات. انا كانت عندي شربات غطستهم فيها. تقدروا تستعملوا عصير الليمون او الحليب كما حبيتوا نتوما. غطست لي بودواغ ديالي مليح، شمختهم مليح وقطرتهم ايضا مليح. قطروهم مليح وحطوا طبقات تاع لي بودواغ. نزيدوا طبقه من الكريمه اللي كنا حضرناها بالشونتيي وذوق الليمون. نزيد لي بودواغ مره اخرى نقطرهم جيدا ونحطهم فوق الكريمه. تقدروا تحطوا قطع من الفراوله، انا ما كانتش عندي متوفره يعني كانت عندي قسط تزيين فقط. تقدروا تحطوا قطع من الفراوله عفوا بين الكريمات ولا بين طبقات، تجيكم بزاف بنينه ايضا وتجيكم منعشه تهبل في رمضان. هنايا راح نضيف ايضا طبقه من الكريمه، طبقه اخرى. حطوا في الوسط لوز محمص، يعني حطوا مكسرات في وسط الكريمات. حطوا واش حبيتوا راح تجيكم كيما الباتيسري يعني ما شاء الله. نساوي جيدا الكريمه ديالي من الاعلى بالملعقه كيما راكم تشاهدوا. حاولوا تسووها مليح مليح باش نحطوا الطبقه الاخيره، طبقه الليمون. هاد الكميه ولا الجزء الثاني من الكريمه الاولى كامل بذوق الليمون اللي كنا خليناها فوق سطح العمل فقط. راح نعاود نضربها، تلقاوها شويه حكمت روحها. نضربها جيدا ونضيف لها ملعقه او ملعقتين من عصير الليمون. يعني نتوما تحكموا في القوام ديالها، ما لازمش تكون خفيفه بزاف ولا طريه بزاف، وما لازمش تكون يابسه معانا. كيما راكم تشاهدوا القوام ديالها كيفاش جانا، يعني سائل ثقيل. شوفوا سائل ثقيل شويه، هاوليك القوام كيفاش جانا، ما يجينا سائل بزاف ما يجينا يابس. حطيت انا ملعقتين من عصير الليمون وضربتها جيدا وفرغتها من الاعلى. هاد الكريمه الاولى كنت حطيتها في المجمد، يعني بعد ما سويت الكريمه الاولى حطيت الكيكه ديالي في المجمد واحد شويه، يعني بينما حضرت الكريمه الاخيره وفرغت فوقها الكريمه الاخيره او الطبقه الاخيره هذه اللي بذوق الليمون. نسوي جيدا الطبقه الاخيره ونحطها في المجمد او تخلوها يوم كامل. انا صراحه خليتها ليله كامله في الثلاجه في الاسفل. من بعد كي جيت يعني نقدمها حطيتها في المجمد تقريبا نص ساعه. يعني دائما شوفوا هاد الكيكات هادو خصوصا اللي يكون فيهم الاطار تقدروا تخلوهم ليله كامله ولا اليوم كامل من الصباح للمساء في الثلاجه في الاسفل حتى يحكموا روحهم مليح. لكن كي تجوا تنزعوهم يعني تقدموهم ولا تنزعوا الاطار لازم تعودوا ترجعوهم للمجمد قليلا، يعني تقريبا نص ساعه ولا ساعه، باش تقدروا تنزعوا الاطار بكل سهوله وترفعوا الكيكه ديالكم بكل سهوله، يعني ما تفسد ما والو، يعني تجيكم حاكمه روحها تلعبوا بها اللعب. هذا ما كان. هاد الشيء اللي نسيت ما ذكرتوش في الوصفه السابقه تاع الكيكه بذوق الكراميل والشوكو، يعني جات ما شاء الله. بسكوي بذوق الشوكولا وكيك كريمه عفوا بذوق الكراميل. جربتوها وعجبتكم، يعطيكم الصحه على تجربه الكيكه السابقه ولا التحليه على شكل كيكه السابقه. هذه ايضا نتمنى تجربوها، يعني جات تشهي شيتكم في الجنه. منظر راقي تحمر الوجه قدام ضياف قدام العائله، يعني تقدري حتى تحضريها وتديها في يدك في السهره ما شاء الله تحمر لك وجهك وتقول شريتيها من يعني ارقى المحلات. هذه الوصفه ديالنا تاع اليوم. اذا حطيتوها في المجمد خلوها تطلق شويه، يعني تنطلق شويه، من بعد قسموها ولا قدموها. واذا حضرتوها في الكؤوس ولا بلا زجاجي قلت لكم يكون شكل ديالو مربع ولا صغير عادي، يعني حطوها في الثلاجه في الاسفل من الصباح للمساء وقسموها ولا قدموها عادي، ما يشقاش تحطوها في المجمد. الا اذا كنتو حبيتوها بارده، يعني بارده مليح، حطوها واحد ربع ساعه في المجمد وقدموها. بالنسبه اللي حضروها في البلا ولا في الكؤوس ويحبوها بارده بزاف. هذه هي. نقول لكم شكرا جزيلا على المتابعه على تجربه الوصفات. نشكركم من كل قلبي على دعمكم ليا محبتكم ليا وتعليقاتكم المشجعه والطيبه. شوفوا كي قسمتها وكانت شويه جامده، يعني كانت مازالها بارده، تجيكم واقفه تجيكم ما شاء الله كي تقطعوها. قولكم تهلاو في روحكم. الى وصفات قادمه باذن الله تعالى. ما تنسوش تجربوا الوصفات، ترسلوا تطبيقاتكم على الانستغرام ديالي اللي هو طيب ساهل. نرحب بكم كامل فيه او على المنتدى. كنت خليت لكم الطريقه كيفاش ترسلوا لي تطبيقاتكم وصوركم في المنتدى، راح تصيبوا الصور في المنتدى. هذه هي الوصفه ديالنا تاع اليوم.
تحلية منعشة على شكل كيكة بذوق الليمون لعشاق الليمون، أو تيراميسو بذوق الليمون بدون بيض، بدون جيلاتين، بدون ماسكربون. يلا روحوا كامل جربوها وارسلوا تطبيقاتكم. صحة فطوركم، صحة سحوركم، رمضانكم مبارك. إلى وصفات قديمة بإذن الله تعالى، مع طياب سهل، كل شيء سهل. الاقتصاد، البساطة، السهولة والرقي والبنة لازم يكونوا حاضرين. تهلاو في روحكم ومع السلامة، شهيدكم في الجنة.